سلام، بغيت نشارك معكم هذا الكيك اليومي بنكهة البرتقال اللي كيجي هشيش بزاف كيف ما كتشوفوا، والمذاق لذيذ وساهل دغيا كيوجد. استعملت 4 البيضات بحرارة المطبخ. ديما انا البيض كيف ما كنقول لكم ما كنديروش في الثلاجة حيت كندير به الكيك، وقبصه ديال الملح، وكاس ديال السكر سنيده، و sachet ديال la vanille فئة 7 غرام، وكنضربهم مزيان حتى كيولي الخليط الابيض. عاد كنزيد كاس لرب ديال الزيت النباتية وكاس ديال الحليب، عوضوه بكاس ديال البرتقال الا عندكم، انا ما عنديش، وجوج ساشيات ديال الخميره الكيميائية بجوجهم من فئة 14 غرام. وهنا استعملت 2 كيسان ونص ديال الدقيق الابيض ال force الخاص بالحلويات، وعاد زدت النكهة ديال البرتقال ودرت les zestes ديال البرتقاله. الا ما عندكمش النكهة بلا ما ديروها، حكوا غير الليمونه. ودرت الخليط في moule مدهون بالزبده ودخلته الفران اللي كنت مشعلاه من قبل على 170 درجه، وشعلت غير لتحت. وما تنساوش ال partage.